الله يعذرك بعمرك، من الصبح لحد هسه غوربت الدنيا وانا اريدك بس تتعلم السياقه. يا ول والله تعبت. انت بشنو فالح؟ بس قول انت بشنو فالح؟ يابا بعدني مستجد على السياقه، شوي شوي. مستجد على شوي شوي. السياقه. مو يعني ما يصير شو بسرعه، أوه، ادعمها. ادعمها. ولك يا معثور البين، من الصبح قاعد اقول لك ال D وال R، ال D يمشي وال R يرجع على البق، ال D شنو؟ يمشي. وال R؟ يرجع على الباب. زين، ال D شو يمشي؟ يمشي لقدام. وال R؟ يرجع لي غاد. الف رحمه على والديك، مو صار لي من الصبح اعلم بيك. اي انا غير التاكسي يكون حافظني، غير طبق هيني، مو تعبتني وطحتني. عمي ما يخالف، راح اعطيك مثال هسه. انا لو هسه اعطيك مثال هسه. عوف ال D وعوف ال R، هسه اعتبر ابوك وامك قدامك. حلو. تمام؟ تمام. وانت قاعد تمشي. حلو. شو تدوس؟ ادوس ابوي شي اكيد، ادوس ابويا. يا ابوك، الله يعافرك بعمرك يا ابوك. لا، شو اسوي؟ شو تدوس الله يعافرك؟ ما لازم اضحي بواحد، ما يصير. تضحي بواحد؟ ما يصير. وتبقي امك؟ ايه. الله يعافرك ان شاء الله بعمرك. واقدع بركز وياي يا ول، يا ول والله فحاطتني، والله العظيم مرمرت قلبي. عمي راح ابيع السيارة من وراك. ركز وياي يا وليدي، ركز. والقرآن كل مخي يمك، سولف. ركز وياي يا وليدي. ايه. ابوك يمشي وامك تمشي بصفة وانت جيت تمشي، تدوس شنو؟ ادوس ابوي شي اكيد. الله يعافيك بعمرك، راح يقول القلب. انزل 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 على السريع. ايش اسوي هذا؟ انا ابوي ما علم السياقه، جميع علمني اياها. تعال تعال، ولك انا قاعد اقول لك انت تمشي بالسيارة جاي امشي بالسيارة. وابوك وامك قدامك، شو أبوي. تدوس؟ اكيد ادوسك يا ابا. شو تدوس الله يعافيك؟ تدوس brake. تدوس brake يا معثور البين، تدوس brake. ليش؟ يا ول انجعلك ما تحشك ان شاء الله يا ول. تعرف ليش هي بيها brake؟ شنو؟ بيها brake. البنزين بصفة شنو؟ شو بصفة؟ البنزين بصفة شنو؟ بصفة ال hand brake. hand brake؟ ايه صح مو؟ ضاع تعبي هاي من الصبح انا ادرب بيه ولا عباكم ازمال ومطي وحاطه بالسيارة. شو تسوي يا ابا؟ والله محشوم المطي من عندك، افتهمت؟ محشوم المطي. اشكرك اشكرك. هسه هعيد لك النوب الاسئلة التجارب الجديدة وجديد. ابوك وامك قدامك. لح لح لح، انا المدري هذا لح لح، انا حاطه بالسيارة وابيعها. مو قلت لك انا الجواب شنو؟ ابوك وامك قدامك وانت جيت تمشي، شو تدوس؟ ادوس ابويا. من الله يعافيك بعمرك، قاعد اقول لك دوس brake. دوس brake. طب ما دوس brake يا ولد، دوس brake، من الله لا يوفقك ان شاء الله. brake من ليه مو تعب ما شنو؟ ما انا اللي brake، تغير تحدد ال location جاية. تعالي ادوسك brake. شو تحش؟ اخيط لك ساعة تخيل. وتخيط لي. بس ما عندنا. شو ادز لك؟ ال location مال ال brake. ال location مال ال brake؟ اي ما عندنا. بس قول انت شو انا ادري وين ضامينه. ايش وقت السوق طيارة اذا ما سايق سيارة؟ شو اسوي يا ما اريدها. انا اذا زين اذا سقت الزمال. شنو؟ زين اذا سقت الزمال. إيه لا لا. الطيارة. من الطيارة مو؟ لا ارجع اسيا اخذ الزمال وليدي، ظاهر انت تبقى شوية عقلك. ايش محلات الزمال، بس تقول يطلع مزرعن. مزرعين؟ يطلع. والسيارة جارجر، الله يعافيك، امريكي جارجر، شو الرادر يا ولد؟ قبق. قبق؟ تحمى بسرعة الله وكيل. تحمي بسرعة؟ قبق يسمونها. والمطي؟ المطوى لا يحمى. اي. روحه طويلة. ايه. اقول لك من يقول يطلع يمر، اقول لك يقوم يبطنش. يبطنش. والله العظيم كان حتى من يقول طربق طربق طربق. طربق طربق. انا هم راح عليك تروح تبطنش وليدي. يعني انت شلع القلب من الصبح لحد هسه ما تعلمت. الله يوفقك ان شاء الله.